باستخارة ولكن عذاب الله شديد. قال لا، فاشتد ذلك على الصحابة رضي الله عنهم، حقن خوف شديد، اشتد الأمر عليهم، فقالوا يا رسول الله أينا ذلك الرجل إذا كانت النجاة من كل 1000 واحد، قالوا أينا ذلك الرجل، يعني إذا كان من كل 1000 بعث النار 999، إذن يبقى واحد. قالوا أينا ذلك الرجل؟ قال أبشر، فإن من يأجوج وماجوج 999، ومنكم واحد. ويأجوج وماجوج هم قبيلتان من بقية آدم، جاء ذكرها في القرآن وأيضا في أحاديث عديدة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، منها ما جاء فيه الإخبار بأن خروجهم يعثون في الأرض فسادا من أمارات الساعة في آخر الزمان عند قرب قيامها ودنو قيامها، من أشراط الساعة الكبار. فقال من يأجوج وماجوج 999 ومنكم واحد. ثم قال أنتم في الأرض كالشعرة السوداء